السلام عليكم. بعد نزول إعلان مسلسل أطفال الذئب الجزء الثاني الأمس على قناة MBC عراق وبرنامج شاهد، لا تنسون الاشتراك بالقناة، خليكم ويا في. ليش الإنسان اللي يحب يكون بعد ما يشوف أبد غير الشخص اللي يحبه؟ انت ما عندك احساس. ليش تبكي؟ راح تجيك سنين ما تعرفين ايش ضمت لك. هذول اهلك على هاي دقتهم وطردتهم إلنا بنص الليل، يا ويلك اذا قلت راح اسامحهم لو ارجع لهم. ياسر حياة غير عن الكل، والبنية أنا حبيتها. يا من بيه شاب انقتلت وراح توقع براسي. خبلتيني. انت تهدي زوجة واحدة اصلا ما تعرف هي شنو. الناس تحب الظلم. مو قلت لكم الحرام والعيب عوفوه. لك ابوك وامك اذا سمعوا معناتها يموتون. امير الله عليك لا تعرفني. سويت بروحي اني. خان الذهب البداية على MBC العراق وشاهد. رمضان يجمعنا.